اشتركوا في القناة قبل سيوف الغاصبين ليسفحوا واخفض جناح الخزي وارجو المعذرة والتبتلع أبيات فخرك سامتا فالشعر في عصر القنابل ثرثرة والسيف في وجه البنادق عاجز فقذ الهوية والقوى والسيطرة فاجمع مفاخرك فاجمع مفاخرك القديمة كلها واجعل لها من قاع صدرك مقبرة وابعث لعبلة في العراق تأسفا وابعث لها في القدس قبل الغرغرة اكتب لها اكتب لها ما كنت تكتبه لها تحت الظلال وفي الليالي المقمرة يا دار عبلة بالعراق تكلمي هل أصبحت جنات بابل مقفرة هل نهر عبلة السباح مياهه وكلاب أمريكا تذنس كوثرة يا فارس البيداء يا فارس البيداء سرت فريسة عبذا ذليلا أسودا ما أحقره متطرفا متخلفا ومخالفا نسبوا لك الإرهاب سرت معسكره عبس عبس تخلت عنك هذا ذأبهم حمر لعمرك كلها مستنفرة في الجاهلية كنت وحدك قادرا أن تهزم الجيش العظيم وتأسره لن تستطيع الآن وحدك قهره فالزحف موج والقنابل ممطرة وحصانك العربي ذاع صهيله بين الدوي وبين صرخة مجبرة هل لا سألت الخيل يا ابنة مالك كيف الصمود وأين أين المقدرة هذا الحصان يرى المدافع حوله متأهبات والقذائف مشهرة لو كان يدرم المحاورة اشتكأ ولصاح في وجه القطيع وحذره يا ويح عبس أسلم أعداءهم مفتاح خيمتهم ومد القنطرة فأتى العدو مسلحا بشقاقهم ونفاقهم وأقام فيهم منبرة ذاقوا وبال ركوعهم وخنوعهم فالعيش مر والهزائم منكرة هذه يد الأوطان تجزئه لها من يقترف في حقها شرا يراه ضاعت عبيلة ضاعت عبيلة والنياق ودارها لم يبق شيء بعدها كي نخسره فدعوا ضمير العرب يرقد ساكنا في قبره وادعوا له بالمغفرة عجز الكلام عن الكلام وريشته لم تبقي ذمعا أو ذما في المحبرة وعيون عبلة لا تزال ذموعها تترقب الجسر البعيد لتعبوره ترجمة نانسي قنقر